يا دي النعيم اللي انت فيه يا قلبي، من بعد العذاب كلك حبيب تشتاق إلي وارتدي لك بعد الغياب. لك الله الله، لك ليش وقفت؟ لك ليش؟ بتعرف ان صوتك حلو؟ لك مو بس حلو، لك ادائك حلو. انت ما عم تلتزم بالغنية، عم تعمل ادائك الخاص. شو هالحكي يا زكي؟ يا هذا الحكي مو موجود وين ما كان، يا احسن من ثلاث ارباع المطربين اللي عم يشحطوا هون. وصحيح يعني صوتك بده شوية تمرين، شوية تدريب.